جو أول راديو ديجيتال في الجزائر 100% بون ميوزيك و 100% بون هيومور برانشيو جو على www.jo.radio نص فرشيطة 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 نص فرشيطة. مرحبا بكم احبابنا وناسنا في موس فرشيطه. مرحبا بكم في اللابوراتوار كولينير ديالنا. اليوم جبنا لكم روسيت اللي نخدموا فيها لا كروفات، حبينا نخدموها دون فاسون ديفيرونت بلي زانغريديون تاعنا. دونك لا روسيت تاع لي كروفات كريسبي كرانشي اللي قرمشوا بالقطايف. هيا نقصروا شويه في الطابلو تاعنا ومن بعد نديروا لا روسيت تاعنا. نص فرشيطة نص فرشيطة. اليوم دوك نديروا الجمباري ملفوف في القطايف. الجمباري الاسم اللي يعطوه له في جوايه مصر بار اكزومبل جايه من غامبيري من الطليانيه تاع غامبيري. سينو لقيت اسماوات معمره الروبيان يعطوا له القرديس ثاني اللي جايه من الترك. في المغرب عندنا نعيطوا له القمرون، الاسم اللي نستعملوه اكثر هو القمرون ولا لي غامباس اون سورت تاع لي كروفات هذوك البران اللي عندهم تريات بيوضه نعيطوا لهم غامباس. الوغ كو غامباس هو الاسم تاع لا كروفات اون جينيرال في اسبانيا. دونك هما كيقولوا غامباس يقولوا غامبا روخا سما لا كروفات روج تاع لا ميديتيراني، ولا يقول لك لا غامبا غريس يعني لا غريز هذيك الكبيره هكذا اللي حنا نعيطوا لها رويال. دونك كل واحد كاش يعيط. القمرون هذه احنا لقينا حكايه اون 1472 فرناندو بو هدايا سان بورتوغي وين كانوا يعيطوا ديجا كاماراو، دونك حاجه تشبه القمرون الكروفات تاعهم. هو اللي وصل لجوايه الكاميرون تاع دوكا وفي الفلاف تاعهم فلاف ووري اللي جاي في الكاميرون كاين واحد الوقت هكذا شيامات في العام تتعمر الحاله بلي كروفات لتما. قال لك مام دابري شي حكايات بلي تقدر تحكم ديريكت ما بيش انا البيدون ديالك وتعمر من تما ديريكت لا كروفات لتما. قال لهم هذا فلوف كاماراو، دونك ولات تسمى كامرون وعطات الاسم تاع كامرون اون انجلي اون المون وكلش من لابيلاسيون تاع الجمبري عند لي بورتوغي. هذه الحكايه تاع القمرون اللي لحق لينا الاسم. انا بكري كنت نخمم باسكو عندها الشكل تاع الهلال ولا القمر ويعيطوا لها القمرون، مي جوبونس جايه من عند لي بورتوغي. دونك لا كروفات الاسم هذا عند لي فرونسي هو شيفريت. دونك شيفريت وعلاش؟ باسكو قال لك سي ان حوت اللي يصوتي في الماء، دونك كيما لا شيفريت تصوتي في الجبل كانوا يسموه شيفريت. داير لقينا شي كتيبه على لي كروفات وين مسمينهم شيفريت ديريكتومون في لونسيان فرونسي. لا كروفات كيما كاع لي فروي دمار فيها بزاف فوائد للجسم تاع الانسان، فيها بزاف لي فيتامين كيما فيتامين بي 12، فيها بزاف ثاني املاح المعدنيه كيما لا نياسين معروفه، كيما الفوسفور، كيما السيلينيوم، فيها بزاف. وثاني حاجه مليحه ما كاش حاجه بنينه كيما الكروفات. فوالا ما عندي ما نزيد لكم. المقادير عندنا 100 غرام تاع ثوم، 200 غرام تاع زيت زيتون، 100 غرام تاع ملح، لا 10 غرامات تاع ملح، هذا غلط لاسيستون تاعنا معليش، 10 غرامات ملح، 10 غرامات تاع ملح، 2 غرامات فلفل ابيض، 50 غرامات تاع فلفل عكري، وعندك القطايف. لازم القطايف تاعكم يكونوا فري ما يكونوش ناشفين. لي بات تاع القطايف نتوما تعرفوا نورمالمون خير مني استعملوهم دائما، على بالكم لازم يكونوا خفاف باسكو راح ندوروهم وما لازمش يتكسروا. فوالا هادو هما المقادير تاوعكم. نعاود لكم 100 غرام لا 10 غرامات ملح. هيا نديروا لا روسيت تاعنا. نص فرشيطة نص فرشيطة. بالثوم والملح والفلفل العكري والفلفل الكحل تاعنا خدمنا الدرسه ديالنا، درسه كلاسيك الجيريان. تقدروا تحطوا فيها كمون الا حبيتوا، تقدروا تحطوها دوطر زيبيس. حنايا دائما نشجعوكم باش ديروا الحوايج على حسب الكو ديالكم، على حسب واش تحبوا، مي دائما نحبوا نديروا الحوايج مينيماليست ما نكثروش بزاف. عندنا القطايف تاعنا واجدين دائما مغطيين هكا، وكي نكونوا تخدموا بهم ديروا لهم من الفوق طرشون هكذايا. وعلاش؟ باش ما ينشفوا لكمش وباش تقدروا تخدموا بهم ويكونوا ماليابل. وعندنا لي كروفات تاعنا، ولازم تكون عندكم فريتوز واجده ولا
مقله بشويه تاع الزيت يكون طالع هكذا قيس صباع، الزيت تاعكم ما يكونش عالي بزاف باش تقدروا تخليو فيه لي كروفات تاعكم. دوك بريباريو لي كروفات ديالنا. دونك نعاود نوريلكم، تنحيو الراس، تحكموا دائما هنا الرجلين وتجيبوهم معاكم، ودائما يتنحاو لي كاراباس اللي كاينين من اللور. دونك كي تنحيو الرجلين تقطعوهم في يديكم وتشدوا لا كاراباس هنا وتجوا تنحوها هكايا. دائما حاجه سهله بالبزاف، وتخليو الاخرانيه كاع هذه اللي فيها الزعكه هكا. فوالا كيفاه تبريباريو لي كروفات تاعكم. بريباريو وحده زوج، وإلا تعلموا لا تكنيك تاعكم تولي حاجه سهله. ما كاش حاجه سهله على التقشار تاع الكروفات، سيرتو كي يكون خضر كي ما يكونش طايب. سيو ما ترموش الريسان، دائما تقدروا ديروا بهم اون سوب، تقدروا ديروا بهم اون صوص الكشحوت، تقدروا تخدموا بهم بزاف حوايج. غير وحدهم بشويه خضرات ديروا سوب هايله بالبزاف. ما ترموش الريسان تاع لي كروفات كي ديروا لا روسيت هذه، باسكو فيهم بزاف البنه وفيهم بزاف الجو، فيهم بزاف ليكيد. ما ترميوش الريسان تاع لا كروفات جامي. فوالا خدمت 4 هكا باش نوري لكم كيفاش دوك نخدمهم بالقطايف. تحكموا بانسو ولا تقدروا ديريكت في بول. نوري لكم طريقتين، ديروا عليهم هكايا الدرسه تاعكم، ولا بمغرفه ترميو شويه برك تاع الدرسه في بول هكا ماشي مشكل، وتحطوا فيه لي كروفات تاعكم وتخدموهم كيما موالفين تخدموا في الدار. حاجه ماريني بالدرسه، تقدروا تخلوهم شويه يتماريناو، وكي توجدوا رواحكم تحكموا القطايف تاعكم. سيو تحكموا لي فيبر مع بعضاهم هكا، جمعوهم هكا وتوجدوهم عند الطابله هكذايا. طايف اون جينيرال يجوا هكا شغل ملفوفين، دي فيبر مع بعضاهم، تجبدوهم هكا شغل خيوط كبار. ومن بعد تجو تبعوا معايا، تحكموا وين خليتوا هنا شويه زعكه وتبداو تزيروا. دوروا هاك وتزيروا بهاد الصباح، دوروا هاك وتزيروا بهاد الصباح، دوروا هاك وتزيروا. ودائما تلصقوا ما تخلوش فراغات باش اللحم تاع الكروفات تاعكم يكون بروتيجي. نعاود لكم وحده. تحمبوا الكروفات تاعكم، تزيروا بيان. تقدروا تاني تخدموا بهذه الطريقه، تدوروا لا كروفات في عود، تدوروا القطايف تاعكم نتوما ولا تكنيك تاعكم باش تدوروا لا كروفات القطايف. تقطعوا كاع لي زيكسيدون وتجيبوها واجده هكا. كي وجدوا لي كروفات تاعكم، لا فريتوز تاعكم واجده، تحطوهم في لا فريتوز وتديريهم يطيبوا. نص فرشيطة نص فرشيطة. فوالا 3-4 دقائق طلعوا لي كروفات تاعكم وترميوهم. دائما يخرجوا لكم هكذا شويه شعرات، سي نورمال، باسكو ما نديروا فيه لا بيض لا والو باش نشدوا ولا نخلوهم يشدوا رواحهم وحدهم. على بها نديروا بزاف قطايف هكا. هادو اللي يخرجوا جوست شويه هكا تكرازيوهم يتكسروا وحدهم ليكسيدون. نحيو ليكسيدون تاعكم وهام ليك لي كروفات تاعكم كاش يخرجوا. حاجه شابه وتقرمش
كي تاكلوهم شوفوا دوكا كاش قدمنا لا كروفيت تاعنا. نص فرشيطه نص فرشيطه. فوالا القمرون تاعنا لا كروفيت بالقطايف درناها مع لا بيوري تاع لي زافوكا سيتروني فيها بزاف جو دو سيترون باش تكون بيان سيتروني وفيها زيت الزيتون. ومن بعد درنا معها شويه تاع تشيلي شويه تاع حار احمر اللي درناه بيكل حطيناه في الفيناغر وشويه تاع السكر كيما خدمناهم ديجا في لي زيميسيون واحد اخرين. ومن بعد اكوتي درنا حاجه جديده هذا كراميل مخدوم بالصويا صوص يعني كراميل مالح وسكري اللي يمشي طري بيان مع لي كروفيت ويعطي كوم اون توش ازياتيك. فوالا فوالا حبابنا وناسنا خلاص ليميسيون تاع اليوم. لي كروفيت بالقطايف سيوها في الدار حاجه سهله. نولوا لكم بيانتو هاد الايامات بكاش روسات جديده نروحوا نعاودوا نولوا لي ريشيرش تاعنا في اللابوراتوار كولينير تاع موس وفرشيطه. نبقاو على خير. جو أول راديو ديجيتال في الجزائر 100% بون ميوزيك و 100% بون humeur. برانشيو جو على www.jo.radio.